انت حياتي. تعرفين المريض اللي بغرفه 5 الكلى مالته تروح لك فدوه. تعرفين المريض اللي بغرفه 7 هو واهله يروحون لك فدوه. بس حكي صار 7 سنين تحكي هالحكي، يلا تتزوجني. يصير وداعتك يصير. مرحبا دكتور. هاي شنو الوين؟ شلون تدخل وما تدق الباب؟ دكتور الفرحة نستني. okay. اخت سناء ممكن نشوف ايش شغلك، تفضلي. صار دكتور. شلونك؟ هلو. هذا شنو؟ عفوا دكتور، مو مستشفانا اسمها مستشفى السلام. okay. انا شلت باكر ابيض يعبر عن السلام. فرشت بشارة لقيت صيده. صيده شنو؟ ايه وقعد يتبرع بالكلمة مالته. okay. اتفقت وياه 5 ورق 500 دولار. okay. وبالمصادفه اكو مواطن عربي امره يتكلم، اتفقت وياه 10,000 دولار. مرحبا دكتور، ابشر وافقت. هاي شنو؟ هاي منين؟ تفضل اطلع برا، اطلع برا. العفو دكتور، هذا المتبرع. اهلا وسهلا، اهلا اخي، تشرفنا. اهلا ومرحبا. هو احنا ما راح ننسى لك هذا عملك الانسان الرائع. دكتور شو روحك؟ انسانيتك خليها على صفحة، شيلي من البتوك، البتوك. okay؟ okay. بس 200 قليله دكتور. 200؟ طبعا. وين الخمسة؟ لا مو تدري دكتور، يعني اي شغله بها مصاريف تاكسيات وروحه وجاية ومصاريف غدا، يعني تدري انا ماشي. okay ماشي. دكتور المواطن العربي اجى. خليه يتفضل. صار دكتور. اعتمد المستشفى راح تقصر وياك. انت معتمد عليه. bonjour اخوان. اهلا وسهلا. يا اهلا مرحبا. اهلين. دكتور اقدم لك الشقيق العربي اللي حكيتك عنه. دكتور بالمستشفى. اهلين. مرحبا، شرفتونا. اهلين، انتم الشرف، انتم على راسي. يسلم راسك وراس ابي. يسلم بيك. انتم اهل الانسانية وميت اهلين. اهلا وسهلا بيك. اهلين. الحقيقة شقيق العربي. ايوه. بطلع الروح، يلا دبرنا لك الكلى. حبيب قلبي. يسلم بيك. الكلى مش لإلي. الكلى لابني فادي. حبيبك فادي. فادي. الكلى فادي ومطيني 500 دولار قليله قليله. يعني شنو؟ يعني ما اتبرع. تعال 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 تعال، ادري اذا انا ولا لعبنا ايش تفرق؟ 7 7 7 شنو؟ 7 7 10 10 في 10 10. okay. العفو استاذ، انت ايش قد تقدر تدفع؟ بدفع؟ ولك انا بدفع كل الملايين اللي عندي بالبرازيل. كل الملايين بالبرازيل؟ كل الاراضي اللي عندي في الارجنتين. والارجنتين؟ ساحل العاج. ساحل العاج. يا هناك يا سعد مطيني 10 اوراق في ملايين. نعم صار 15 ولا هذا صدرك ماكو اتفوقك بطابق كثير. okay 15 15. okay في شيء؟ لا ما في شيء، ما في شيء، ما في شيء، ما في شيء. احبائي وين المدير؟ هذا المدير. استاذ مدير، ممكن اشوف المتبرع؟ نعم هذا المتبرع. وينه؟ هذا اللي قدامك. هذا؟ هذا عنده كلى؟ طبعا عشان هذا عنده كلى بها مواصفات عالية جدا. صح، الشقيق العربي هذا. أيوة. الكلى مالته تقدر تحصل. صح. صدقني. انا المهم ليش بدي اخذ من عندكم كلى؟ ليش؟ ليش؟ عشان اقوي الاواصر العربية. الله يخلي عربيتك. احنا ما توحدنا، نتوحد بالكلى. الكلى يا بيه الخاطر الاواصر العربية لازم تصير 20 ورقة. ايش قلت 20؟ صورت 20. دكتور ايش ننتظر؟ خلينا نسوي العملية. okay. عيني سناء، جهز الغرفة مال العمليات ويلا تفضلوا وياي. تفضلوا تفضلوا تفضلوا. وميت اهلين. انتوا قتلكم بالحياة تموتوا واحنا نعيش. انتوا قتلكم بالحياة تموتوا واحنا نعيش.